قصيدة مين فيكم صلاح الدين، إهداء إلى المسجد الأقصى، الشاعر عبد حربي. قالوا زمان من خاف سلم، دلوقتي من خاف ينظلم. الخوف قطع رجل الحصان والجبن بان والسيف تلم. نام عنترة فوق الفرس ويا ريته لما نام حلم. في القرآن ربك قال للناس ادعوني، وعشان هو كريم وبيدي. وفي رمضان الناس بتصلي تملى المسجد في التراويح، وإمامهم يدعي ويعيط واللي وراه بيقولوا أمين. عارفين كانوا بيدعوا بإيه؟ كانوا كل صلاة بيقولوا يا الله رجع لينا صلاح الدين، يا الله احنا بشوق مستنيين، يا الله لو جينا هنقوم واقفين، يا الله ونحرر شعب فلسطين بس يجينا صلاح الدين. ربك دايما رب قلوب، بيحب العبد اللي بيطلب. وما لقى ملايين بيقولوا رجع لينا صلاح الدين، سبحانه حقق من قوله. وفجأة لقينا الأرض بتنشق، قدرة ربك مين هيصدق ويقول لأ. ولقينا فارس من نور وحصانه بيجري ويدور وفي ايده السيف المتعافر. استعجبنا وسألناه انت اسمك ايه؟ قال بالفصحى انا يا قوم صلاح الدين. قد احياني الله القادر حين دعوتم، قد جئت اليكم. لقد نبئت باخبار عنكم سيئة للغاية، كيف رضيتم أن ينتهك الأقصى فيكم؟ كيف سمحتم للأعداء بهذا الأمر؟ إني مت وأرض القدس مطهرة من كل خبيث، وتركت الأقصى من زمن منصورا مرفوع الرأس، وتنازلتم أنتم عنه للأنجاس. لكن لا بأس، لقد عدت وسنرجع جيش الإسلام، جيشا سوف يقود العالم. أنتم جند هيا قوموا وسنحارب حتى الموت. هل من أحد يبدي قولا فيما قلت؟ كل الناس كانت في الذهول. اللي بيحصل قام واحد فيهم اتقدم لصلاح الدين قال له اسمح لي يا عم صلاح اني ما اروحش الحرب معاك، لحسن انا على وش جواز، عايز اشوف لي يومين في الدنيا افرح واتمتع واهيص، لكن حرب سلام عليكم انا مش فاضي. واحد تاني قال له انت صلاح الدين وانا عارف، لكن آسف ما أقدرش أحارب وياك، لحسن أنا عندي عيال عايز أربيهم، بقطع من جسمي وبديهم، ولو جيت معاك افرض يعني مين هيأكلهم من بعدي؟ أنا عارف ربنا موجود، هو اللي بيرزق مش إحنا، بس أنا خايف. والبركة في باقي الرجالة هم يسدوا مكان هناك. واحد تالت قال أنا عندي المصنع والدكان ومشاغل أشكال والوان، هبقى عبيط لو سبت مصالحي وجيت وياكم، لكن هبقى معاكم قلبي وابقى أدعي لكم في كل صلاة. واحد رابع خامس سادس سابع ألف، كل الناس قالوا أسفين، روح وحدك يا صلاح الدين، لكن احنا مش فاضيين لا لجيشك ولا لفلسطين. ايه يعني اقصانا سجين، ما هو في السجن بقاله سنين. ولو بالحرب هننصر دين، يبقى خلاص محناش عايزين.
وهندعي لك بالملايين. يا الله ابعد عنا صلاح الدين. يا الله احنا بحالنا كده راضيين. يا الله بس صلاح الدين حواليه ملقاش ولا واحد حواليه. الارض انشقت من تاني علشان ينزل تحت الارض، رفض ينزل تحت الارض. في حاجة في باله عاوز يعملها فوق الأرض، قام غير لبسه ولبس نفس شباب القدس، نفس الشكل ونفس اللون. كان متغاظ من الناس اللي سابوه، جمع غيظه تحت هدومه ومشي وسط كلاب الأرض وفجر نفسه علشان يفضل زي ما هو صلاح الدين. لكن ساب في القدس رسالة بيقول فيها إنه حزين علشان جيشه ما كانش معاه جيش حطين. وبيطلب من كل الناس اللي بتدعي في كل صلاة لو طلبوه تاني ينصرهم لما يقولوا يا الله يا الله رجع لينا صلاح الدين. لازم كمان يدعوا ويقولوا مش عايزينه يبقى لوحده، لازم جيشه يكون وياه. مش هنسيب المال، مش هنسيب الجاه، مش هنسيب الدنيا الحلوة ونجري وراه. مش عايزينه يبقى لوحده، لازم جيشه يكون وياه، لازم جيشه يكون وياه.